السلام عليكم متتبعين، مشكور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الظروف الاحوال. كما كتشوفوا جيت ندير لكم هاد الخديمه هذه، كتجي تبارك الله ما شاء الله رائعة. هانتوما اكثر من روعه، فنه فنه، وعاد اللون يعني لون ذهبي ما كيبان شوية، كيبان بحال اللي كحل. كما كتشوفوا انا ندير لكم التطبيق، ما بديتش معكم من الاول. كما كتشوفوا ها هو هذا الاول، كنبداو بثلاثة ديال الغراز هما هادو، ها هما دوك قربا ولدي. ايوا وكنبداو نخدموا بثلاثة الغراز وكنمشيو بهكا. دابا ندير لكم التطبيق وتعرفوا الخدمة كيفاش دايرة. انا وريتكم من هنا غير كيفاش نبنيو الغراز على ثلاثة الغراز، هذه البداية. كما كتشوفوا هبيطه كتجي رائعة، يمكن لكم ديروها قفطان، جلابه، لبسه، على حسب. كما كتشوفوها نتوما كندير هاد الغرزه الاولى، الغرزه الثانية غادي نديرها. نتوما العقيق كما كتشوفوا ما وريتلكمش العقيق الماكسونو، الماركة المزيانه، كدير 50 درهم ال paquet الصغيرة، ولكن ما كيكحاش زوين، كيبقى مع المدة فيه ديك اللمعة ديالو. هانتوما كنجي لهنا كنبعد واحد شوية وكندير هكا، كنرد غريزة وكندير تحت داك العقيقة مع جنيب غريزة، وكنطيح من هنا غندير هنايا ثلاثة د الغرزات، غنطيح نخلي غير جوج. هانتوما نحيد وحده، هنا خصني ندير عقيقة نسيت. كما كتشوفوا راني نسيت ما ركبتش عقيقة، خصنا في الطلعة نركبوا عقيقة، في الهبطه نركبوا عقيقة. كما كتشوفوا انا غادي نركبها. هذا العقيق المهرس اللي مزيان ما كيتشنتفش، واصلا كيبقى ذهبي في اللون ديالو. صافي كنرد ديك الغريزات، كنخدم هكا، كنجي لهنا ثاني غندير عقيقة، كنجي الجنيب هنا وكنزيد الغراز. ها نتوما كنبدا في الجنب ما بين العقيقة والخيط، كندير غرزه. دابا غادي يرجعوا عندنا جوج غراز، غنضرب في الثوب، ندير بحال هكا، نزيد الغرزه هذه هي جوج، غادي نركب العقيقة على هذا الشكل هذا، وغادي نخلي واحد شوية واحد المسافة قد هكا، وغادي نضرب الابره وندير لها بحال هكا. هانتوما ونجي لهنا وكندير واحد العقيقة بحال هاد الطريقة، وغادي نركب وحده اخرى. هانتوما هنا كنبداو نقصو عاوتاني، ملي كيولي عندنا هاد الاهرام هاد المثلث كنبداو نقصوها، نقصو وحده ونخدم في هذه اللي حداها. هانتوما كتجي الخدمة زوينة ورائعة. انا كنخدم معكم بالبطء باش يجيكم داكشي التفسير، يبان لكم داكشي هو هذاك، باش الشرح يجي مزيان تعرفوني علاش كنهضر. كما كتشوفوا غادي نزيد وحده اخرى. قبلوا على اختكم شعبية، وقدرتي كما كانت كان يعني ما كنصبغ ما كنزوق ما نفاق ما كنتبوحط، كما كانت لغتي وهضرتي كنقولها. انا كنعتز باللغة ديالي، الدارجة ديال البلاد ديالنا، حتى واحد ما كينسى اصلو، اللي كينسى اصلو غير قليل الاصل. حنا مناطق ديال النواحي تاونات حيينا، هذه هضرتنا نيشان نيشان، شرح ملح. كاين بعض الاخوات كيبقاو يقولوا لي اش كتهضري هكاك، انا كتعجبني الهضرة نيشان نيشان بالتبوحيط. لاش انا ركبت واحد العقيقة جلست كنحاجيكم، وزدت الدقة الاولى الدقة الثانية، ضربت في الثوب. شحال هادي ما تهاوت معكم الاخوات ديالي والاصدقاء، كنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينة، وشجعوني ال partage، الله يجازيكم بخير. تعالى كلام الخير الاخوات. كنشكر الاخوات داخل الوطن وخارج الوطن اللي كيتابعوني، الله يخطيكم، الله يجازيكم بخير، راكم كاع ما ناسيني. يجعل ربي يتفكركم بالخير والربح والتيسير والرزق والصحيحه والسلامة وطوال العمر. هذه هي الخدمة، ها نتوما صافي على هذا الشكل كنبقاو ماشيين. كتجي غزاله غزاله غزاله، راه غير اللون يعني ما في التصوير ما عطيش الحق ديالو. والحريره الاخوات على جوج شعرات، يمكن لكم لا بغيتو تديروا الخدمة غليظة تاخذوا العقيق اللي يكون غليظ على هذا، والعين ديالو واسعة شوية، يمكن لكم ديروا على 3. انا عجبتني ندير هكا رقيقه. هانتوما الاخوات راني نسيت عاوتاني ما ركبتش واحد العقيقة. نتوما الاخوات انا راني بديت كنتهاود معاكم، انا قلت لكم راني حياني في الاصل كنسى. راني خدمت وخليت هاد البلاصة ما درتش فيها عقيقة، غادي نحلها ونصوبها معاكم. راني كنسجل لكم كما الفيديو كما غنزل لكم، والله ما غادي نحيد منه شي حاجة ان شاء الله يا ربي. بلا زواق بلا نفاق. هانتوما حتى العينين راهم مشاو، ما بقينا نشوفو مزيان. ايوا الله يرحم ضعفنا. ها انتم الاخوات، ها انتم شحال هادي ما برعتكم في الخدمة، خدموا دابا ان شاء الله العواشر ورمضان برعوا راسكم في الجليلبات والموديلات. واللي ما فهمت شي حاجة نخلي لكم النمرة راها عندي في صندوق الوصف، دخلوا ليها واتصلوا بيا نشرح لكم كيفاش الخدمة. اللي ما فهمت شي اخت شي حاجة مرحبا، الف مرحبا. ها انتم الاخوات بحال هكا كنضرب هاد الغرزه، كنزيد الاخرى اللي حداها، غادي ندير عاوتاني العقيقة. قرب ولدي شوية باش تهبط يشوفوا الخدمة مزيان، باش تبان الاخوات اللي غادي يتعلموا حتى هما نديو اجر. ها نتوما واللي ما عرفهاش يخدم هذا الموديل، ها نتوما كي كيجي راه غير كيبان مكحل هكا في الضو. كندير هاد الغريزة وكنجي لهنا دائما غريزة باش كنبداو. ها نتوما هكا وكنبداو نطلعوا في الاهرام وكنقسم هاد الاهرام اللي تحت. عاوتاني انا نسيت ما درتش العقيقة، شفتوا شحال هادي ما خدمت. بيني وبين الخدمة الاخوات، عارفين الدراري الوليدات المدرسة، ايوا العينين ولاو على قد حالهم. بحال هذا الشكل هذا. المهم ما كيجيش فراغات هنايا، غير العقيق كتجي حبه لاصقه في اختها. ها هو كيكبر لكم ولدي الصورة. ايوا دعيوا لي معاه بالنجاح لان تهرسات لي العلاقة ديال التليفون. ودابا راه قبيلة وانا نرغب فيه، قلت له ولدي شحال هادي ما حطينا للمشاهدين الفيديو. كنتمنى الفيديو تشجعوا به ولدي، راه ما كتشجعونيش انا كتشجعوا لي ولدي. ان شاء الله باغي يحقق واحد الحلم ديالو. الله يسهل على كل وليدات المسلمين ويعطيهم النجاح. نتمنى التوفيق للجميع في القراية وفي اي حاجة، واللي نوا شي حاجة الله يوصلوا ليها. كما كتشوفوا دائما هانتوما كنديروا الغرزه مع جيت الثوب. دابا عاوتاني انا نسيت وما درتش العقيقة، انا قلت لكم شحال هادي ما خدمت. كما كتشوفوا هانتوما انا قلت لكم راني وليت كنسى حيت شحال هادي ما خدمت، تقريبا قبل ما تموت الاخت ديالي الله يرحمها مسكينه، اللي دارت لي تاثير في حياتي وفي نفسيتي، الله يرحمها مسكينه. الفراق ديالها جاني صعيب بزاف. ايوا داكشي باش ما بقيتش نخدم، وحتى العينين بقيت كنبكي بزاف وما كناش داكشي، ما بقيتش نشوف مزيان. ايوا الله يرحمها ويرحم امه سيدنا محمد اجمعين يا ربي، رزقنا الصبر ورزقنا حسن الخاتمة يا ربي. نتمنى الله السلامة لجميع المسلمين يا رب. كما كتشوفوا. هذه هي الخديمه. دابا تسالنا الخيط غادي نديرو له بحال هكا صافي، كنرتقوا عليه الخيط من هنايا وكنخدموا. دابا هذه هي الخدمة. هانتوما مازال نسجل لكم ان شاء الله الدريس ديالها. ارا لي التليفون، راه ودي هنا قربت التصوير تاعي كتفتفت حتى هي. ارسا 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 هكا جات زوينة. انا قلت لكم نحط لكم الفيديو كما هو، والله ما غادي نحيد منه شي حاجة ان شاء الله يا ربي، حتى التغريد العصافير ديالهم كيرحبوا بكم. هانتوما الخدمة رائعة، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الاخوات بغيتو تخدموا هاد الهبيطه راه كتهبط دغيا دغيا، كتخدموها توجدوها، وموديل ديالها خفيف، وتبارك الله عليكم والسلام عليكم. فيديو لاحق ان شاء الله.